السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناة فونبال. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن هاتف سامسونج اس 8. يلا بينا نبدأ الفيديو. هنشوف محتويات علبة سامسونج اس 8. يلا بينا. دلوقتي هنفتح علبة اس 8. علبة شكلها شيك جدا، انا متحمس جدا لفتح علبة الاس 8. دلوقتي احنا هنفتح العلبة وجواها علبة ثانية. هنفتح العلبة هنلاقي أول حاجة قدامنا وهو الهاتف. نفسي أشوف هاتف شكله ايه. يلا بينا. واو، هاتف جبار جبار بمعنى الكلمة يعني. كمان في الآخر أول ما يفتح العلبة هتلاقي قطعة لفتح منفذ مايكرو. هنلاقي معاه شوية كتيبات وضمان وشهادات، رأس شاحن تدعم الشحن السريع. هنلاقي معاه قطعة صغيرة كده وصلة بتوصله بالكيبورد أو الماوس أو الفلاش ميموري. بعدين هنفتح الصندوق الصغير اللي في العلبة. هنلاقي فيه وصلة USB اللي بتركب الشاحن، وهنلاقي معاه سماعات بجودة عالية جدا بشركة سامسونج. وهي دي محتويات العلبة. تاني حاجة هنتكلم عن الشاشة. بتيجي الشاشة بقياس 5.8 بوصة بجودة 2960 في 1440 بيكسل من نوع كابستيف سوبر أموليد، وبتيجي بكثافة 570 بيكسل لكل بوصة، وبتدعم 16 مليون لون، وبتيجي بطبقة حماية كورنينج جوريلا 5. وبتدعم الشاشة خاصية 3 تاتش وواجهة مستخدم تاتش ويز يو. دلوقتي هنتكلم عن مواصفات الجهاز ده. بيجي الجهاز بمعالج 8 نواة بمعدل 2 جيجا هرتز مع 4 جيجا رام، وبيدي الجهاز قوة خرافية وبيقعد ينافس مع منافسينه بقوة. وبيجي بمساحة تخزين 64 أو 128 جيجا بايت. ودلوقتي هنتكلم عن الكاميرا. تيجي الكاميرا الخلفية بدقة 13 ميجا بكسل بفتحة عدسة f1.7 وبتدي صور جيدة جدا. وبتيجي الكاميرا الأمامية بدقة 8 ميجا بكسل وهي متحسنة شوية عن الإصدارات اللي قبل منها. وبيجي مع الجهاز مستشعر بصمة ولكنه في مكان غريب جدا. ودلوقتي هنتكلم عن البطارية. بتيجي البطارية بسعة 3000 أمبير غير قابلة للإزالة، وبتدعم الشحن السريع والشحن اللاسلكي. والهاتف ده بيختلف عن النسخة السابقة إن سامسونج قامت بتقليل سعة البطارية شويتين إلى 3000 ملي أمبير، لأن سامسونج عندها اعتقاد إن البطارية تبقى ليها قوة جامدة مع تكنولوجيا النانو 10 اللي بتوفر فيه استهلاك البطارية. ده اعتقاد سامسونج مالناش دعوة فيه. وانا سبت تصميم الجهاز ده للآخر لأنه من أهم مميزات الجهاز ده. وبيجي الجهاز ده بقى بالشاشة الملتوية الجميلة اللي نزلتها سامسونج في آخر هواتفها، وهو ما يختلفش كتير عن الهاتف السابق اللي هو قبل الاس 8 اللي هو على ما أظن الاس 7 باين أو النوت 7. وقامت شركة سامسونج الجهاز ده بإلغاء زر الرئيسية وزر الرجوع وزر. وأخيرا هتكلم عن سعر الجهاز ده. سعر الجهاز ده تقيل شوية بس يلا، كل حاجة وقد فلوسها. بيجي الهاتف ده بسعر 8000 جنيه مصري، وبيجي بسعر 1600 ريال سعودي. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا. متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.